السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، إن شاء الله اليوم درس مهم جدا جدا. كثير انسألت عنه وحتى من نفس الأشخاص، يعني انسألت عنه أكثر من مرة. يعني المفروض إنه تواجهك مشكلة معينة تسأل عنها، تلاقي الجواب مثلا، تحفظ الطريقة. يعني أنت مش إنه كل مرة بدها تجيك نفس المشكلة تقعد تدور. في الأصل فينا إنه إحنا إذا صار عندنا مشكلة نبحث عن الحل، ولما نجد الحل إنه نفهم الحل مظبوط كويس جيدا، ونحفظ الطريقة ونتعلمها، على أساس إنه إحنا إذا واجهتنا مرة أخرى نكون مستعدين إلها. وطبعا أي أمر بخص مهنتنا المفروض إنه كل فني فينا يكون فاهمها وحافظها. الشغلة الجديدة اللي بتمر عليه يحفظها ويفهمها، ما إنه يمر عليها مرور الكرام، لأنه هاي الأمور دائمة معنا. ما دام إحنا بنشتغل في هاي المهنة فهذه الأمور دائمة معنا. فالموضوع اللي بدنا نتكلم عنه اليوم موضوع مهم جدا، وانسألت عنه كثير كثير كثير. وطبعا أنا كنت أجاوب يعني بعض الأجوبة وكذا، لكن كان نفسي إني أصور فيديو بهذا الموضوع المهم. والحمد لله، وأخيرا يعني يعني جاني مفتاح اتجاهين. طبعا أنا شرحت قبل هاي المرة في فيديو سابق يعني عن موضوع توصيل مفتاح باتجاهين، لكن الموضوع ما كان يعني كأنه مفهوم كثير، أنا حسيت في الفيديو. أما اليوم بدي أعمله إن شاء الله فيديو، إن شاء الله ما يطلع طويل، لكن حتى لو كان طويل المهم إنه بدي ألم كامل الموضوع في هذا الفيديو، على أساس إنه إحنا إن شاء الله نخلص من الأسئلة ونخلص من هذا الموضوع ونحفظها ونتعلمها. هاي الطريقة. طبعا أجاني أنا محرك عجانة، العجانة هذا بدور باتجاه واحد، لكن الرجل بده إياه يدور باتجاهين، ما بعرف ليش. هو مصمم يعني بحكي لك العجين افضل بس ادوره انا بالجهتين وكذا، ما بعرف، هو حر على كل حال. وصمم، وحكيت له جيب لي مفتاح اتجاهين، وجاب لي مفتاح طبعا اليوم اتجاهين، وبدي اوصل له اياه واشبك له اياه واثبت له اياه على العجانه. طبعا هي عجانه صغيره لمحل زي مطعم او طعام سريع جاهز. طبعا جاب لي هذا المفتاح. هذا المفتاح طبعا هو مفتاح 3 فاز. المفتاح 3 فاز، وليس مفتاح اتجاهين خصوصي بهذا الموضوع. ما بهم، بقدر أنا أني أوصله على اتجاهين لو 3 فاز، يعني ما في أي مشكلة. طبعا زي ما انتم شايفين، ما بعرفش إذا واضح، مفتاح 3 فاز 16 أمبير. احنا بنفتحه المفتاح، طبعا معاه هم حاطين رسمة. طبعا رسمة ما بتلزمني بشيء ولا بتفيدني بشيء. الرسمة عبارة عن بتفهمني انه كلمة L1 اللي هي خط كهرباء، وL2 خط كهرباء، وL3 خط كهرباء فقط. يعني بس هاي هي اللي بتفهمني اياه، ما بتفهمني اكثر. وانه المحرك بخرج منه اليو والفي والدبليو فقط. هاي الرسمة، ما في غيرها، ما في شيء، ما بتفيدني بشيء، فأنا بستغني عنها. طبعا هذا هو المفتاح، وهي مع البراغي اللي بثبتوه. طبعا أنا في البداية يعني مفتاح زي هيك باتجاهين، هيك جهة مثلا، هيك بفصل، وهيك الاتجاه الآخر. طبعا عندي أنا رموز L2، هي L1 هون L1، وهنا L2، وهي L3،
وهي اليو والفي والدبليو. طبعا انا بدي اشبكه على الثلاثة فاز، طبعا الموضوع سهل. هي اليو والفي والدبليو، وهي ال1 وال2 وال3. بشبك هون خطوط الكهرباء على ال1 وال2 وال3، وخطوط المحرك بوصلهم لليو والفي والدبليو. ما في مشاكل بالنسبة للثلاثة فاز. لكن المشكلة اللي عندي بتصير الآن، أو الغلبة اللي بتصير عندي الآن، هي في توصيل الواحد فاز. طبعا هاي فلتت من هون، خلوني أثبتها لأنه هذول البريين هم المفكوكات. خلوني أشوفها وأرجع لكم. طيب الآن احنا نلقي لنا نظرة سريعة على المفتاح وتوصيلاته قبل ما نبدأ بأي شيء. بنلاحظ إنه في هاي الجهة هاي النقطة اللي هي دبليو موصولة بشكل دائم. لاحظوا هنا السلك اللي واصل بشكل دائم مع النقطة اللي هون، وكمان هاي النقطة اللي جنبها موصولة بشكل دائم مع الفي، واليو موصول بشكل دائم مع النقطة اللي هون. إذا الثلاث نقاط اللي هون موصولات بشكل دائم مع اليو والفي والدبليو. طبعا نطلع كمان بنلاقي إنه ال2 هاي موصول بشكل دائم مع النقطة اللي جنبها هون إذا بتلاحظوا. ولو قلبنا المفتاح ال1 كمان موصولة مع النقطة هاي بشكل دائم. وفي الأخير ال3 موصولة بشكل دائم مع النقطة اللي من تحت هون، موصولة بشكل دائم. هاي التوصيلات بشكل دائم موصولة إن كان أنت عملت المفتاح على اليمين أو على الشمال. طيب إحنا في البداية بدنا نفحص نشوف خط الكهرباء وين بيجي. بس قبل ما نفحص خلوني أنا أشرح لكم الفكرة اللي بدنا نعملها على الدفتر. طبعا انتوا عارفين التوصيلة او تغيير اتجاه باي محرك، عارفين ان المحرك الواحد فاز بكون خارج منه 4 اطراف، 2 تشغيل و2 تقويم. طبعا بنوصل تشغيل وتقويم مع بعض بكونوا مشترك عليهم خط كهرباء، والتشغيل والتقويم الثانيات بتوصلوا على المكثف، والتشغيل اللي مع المكثف باخذ كهرباء. هيك بدور مثلا باتجاه يمين. لو بدلنا احد اطراف التقويم او اطراف التشغيل مكان بعض بدور بالاتجاه الثاني زي ما انا راسم هون بالضبط. هاي المحرك خارج منه 4 اطراف، هاي تشغيل تشغيل تقويم تقويم. وصلنا التشغيل والتقويم اللي في الوسط مع بعض سميناهم خط مشترك. التشغيل اللي من فوق والتقويم اللي من تحت 2 وصلناهم على المكثف زي ما انتم شايفين، هذا مكثف سي مكثف. وطبعا التشغيل اللي جاي مع المكثف باخذ خط الان اللي هو خط الكهرباء. هيك مثلا دار على اليمين. لو بدنا ندور على الشمال نفس الشيء، هي نفس المحرك، هي تشغيل وتشغيل تقويم وتقويم. احنا هنا كنا واصلين في الاولى التشغيل والتقويم اللي في الوسط. الان هنا غيرنا، احنا هي خط المشترك ماخذ التشغيل اللي في الوسط. اذا ثبتنا التشغيل اللي في الوسط وغيرنا في التقويم، اعطينا وصلنا معه التقويم اللي من تحت. هاي المرة التقويم اللي من تحت، فأصبح التقويم الوسط التشغيل الوسط والتقويم اللي من تحت أصبح مشترك وأخذ خط الكهرباء. والتشغيل والتقويم اللي ضايلات اللي من فوق واللي في الوسط أخذوا مكثف، هذا مكثف. والتشغيل اللي مع المكثف أخذ الان. هيك بدور بجهة الشمال. هاي الفكرة احنا فاهمينها طبعا كلياتنا وعارفينها وحافظينها عن غيب. الموضوع سهل يعني بالنسبة للمفتاح. بدنا نطبق هاي الرسمة هون على المفتاح فقط. احنا بدنا نحاول نطبق رسمة منهم، طريقة منهم. انسى موضوع الاتجاهين الآن انسى موضوع الاتجاهين. طبق رسمة، يعني شغل لي المحرك على جهة واحدة. يعني بدنا نكبس على رقم مثلا، على رقم 1 مثلا. بدي المحرك يدور، ما بيهمني دار على الشمال دار على اليمين، ما بيهمني، المهم انه بدي المحرك يدور بدون اي مشاكل. بعدين احنا بنقرر كيف بدنا لما نبدل، نشوف كيف بده يتحول معنا. بدنا ننقل فقط التقويم مكان التقويم او التشغيل مكان التشغيل فقط. هاي هي الفكرة تبعت المفتاح. احنا بدنا ننقل تقويم مكان تقويم او تشغيل مكان
تشغيل فقط، فبالتالي راح يدور بعكس الاتجاه، وطبعا باقي الأسلاك كلهم متوصلة زي ما هي، ما راح نغيرها. فإحنا بدنا هسا نحاول إنه إحنا نوصل طرف نوصل المحرك باتجاه واحد من الاتجاهين، وبعدين بنشوف إحنا أي اتجاه ثاني. طبعا أنا بقص أسلاك هيك بالعادة، كل سلكين نفس اللون، صغيرة قصيرة، على أساس إني الوصلة اللي بكتشفها أحط عليها سلك. وطبعا أنا بكون محدد ومقرر إنه كل لون شو هو راح يكون. يعني مثلا أنا مقرر إنه هذا اللون السكني راح يكون تقويم، الأسود راح يكون مكثف، البني راح يكون تشغيل، والأصفر هذا مع الأخضر اللي هو الشاصي راح يكون الكهرباء. تمام. الآن عندنا المفتاح بهذا الشكل. الآن بنفحص إحنا طبعا هذا المفتاح هو ولو إنه 3 فاز طبعا، بس كمان بيعكس دوره، لأنه هو بيعكس دورة 3 فاز، فإذا هو بيعكس فازين، بيعكس فازين. إذا راح يكون عندنا في فاز ثابت ما راح ينعكس، في عندنا فاز ثابت ما راح ينعكس. هذا الفاز الثابت اللي ما راح ينعكس بدنا ندور عليه الآن. أول شغلة عشان نسهل على نفسنا، ندور عليه الآن ونثبت عليه طرف تقويم وطرف مكثف بشكل دائم. طرف تقويم وطرف مكثف بشكل دائم. عندنا احنا 3 خطوط ل3 فازات في هذا المفتاح، لأنه مفتاح 3 فاز. بدي أنا أعيد المعلومة عشان تحفظوها. هذا مفتاح 3 فاز، وطبعا مفتاح 3 فاز بيعكس اتجاه الدوران. طبعا وعملية عكس الدوران في 3 فاز بتكون هي بعكس فازين مكان بعض، بعكس فازين مكان بعض. إذا الفاز الثالث ما له دخل، الفاز الثالث ما راح نحركه أو نصيبه، راح يظله زي ما هو. إذا عندنا هنا في المفتاح لازم يكون عندنا أحد الفازات، يا ال L1 يا ال L2 يا ال L3، بده يكون ثابت في الجهتين، ثابت في الجهتين. يعني أنا لما أوصل المفتاح للجهة اليمين راح يكون ثابت التوصيل، ولما نوصل لجهة الشمال راح يكون ثابت التوصيل. يعني ما بنقل شيء، يعني ما بكون واصل مع شيء وبفصل وبعدين بوصل مع شيء ثاني. هذا القصد انه ما بنقل وثابت، انه بضله متوصل مع نفس النقطة، ما بتغير على الجهتين مهما كبست انا. طيب احنا خلونا نكبس على احد الجهات مثلا ونفحص خلونا نبلش من ال L1. طبعا ال L1 حكينا مش مشغل الساعة، لحظة. ال L1 هي معاه نقطة هون ثابتة، فما تيجي تحكي لي انه هاي النقطة ثابتة معاه على جميع الاحوال، لا، لازم تكون نقطة فاصلة عنه، نقطة هي مش موجودة معه في حالة لما يكون المفتاح مطفي. في حالة المفتاح لما يكون مطفي لازم يكون فاصلة طبعا عنه. الآن هذا واصل بشكل دائم، فإحنا بننسى الموضوع تبع النقطة هاي، وبنثبت على ال مثلا، وبنحاول نشوف مع أي نقطة وصل مع النقطة اللي من هون. طبعا هاي النقطة ثابتة بالتوصيل مع ال V. إذا ال L1 وصل مع ال V، وصل مع ال V وما وصل مع غيرها. طيب نعكس الاتجاه الآن، نشوف ال L1 ظل واصل مع ال V ولا لا. لا، ما وصل مع ال V، فصل عن ال V. إذا مش هذا الفاز اللي بدنا إياه. بنشوف ال L2 بنشوف مع أي نقطة بوصل. مش عارف البراغي مرخيات ليش. طيب ال L2 مثلا وصل مع النقطة هاي، وواصل مع النقطة اللي جنبه بشكل دائم زي ما احنا حكينا، هي التوصيلة. إذا واصل مع النقطة اللي جنبه بشكل دائم، وصل مع ال V، ما وصل غير مع ال V. الآن بنعكس الاتجاه،
فصل عن ال LV، فصل عن ال V عفوا، ال L2 فصل عن ال LV. إذا مش هذا اللي بدنا إياه. بدنا ندور إحنا على فاز في الاتجاهين بده يكون ثابت مع النقطة، متوصل دائما مع النقطة، بفصل معها بس لما نطفي المفتاح فقط. هاي الفاز الثالث بنشوفه مع الدبليو، وصل مع الدبليو، بنشوف وصل مع غيره، ما وصل مع غيره. هاي مع ال L1 كمان ما وصل مع ال L1. طيب الآن بنعكس الاتجاه، وصل إذا مع الدبليو، نعكس الاتجاه لساته واصل مع الدبليو، لسه واصل مع الدبليو وما مش واصل مع غيره. طبعا النقطة اللي تحت واصل معها لأنه في توصيلة هي كاملة، وهاي من هاي الجهة وتوصيلة كاملة، فإذا واصل مع الجهة الثانية. إذا الفاز الثابت عندنا الواصل دائما في النقطة معينة ثابت، ما بفصل عنها في اتجاهين. إذا هو ال L3 إذا بيجي عليه تقويم من جهة ومكثف من الجهة الأخرى. طبعا هاي الطريقة يعني ما حدا علمنا إياها، إحنا تعلمناها وأنا تعلمتها مني لحالي. مسكت مفاتيح وجربت وصرت أوصل وكذا، ما دام أنا فاهم الفكرة هاي، ما دمت أنا فاهم هاي الفكرة بطبقها هون، يعني ما في أي مشكلة يعني. فلازم تجيب مفتاح وتجرب وتوصل وكذا، وخليك تخربط، وخليه يصير معك شرط، وخليه ينزل القاطع، وخليه يصير معك أي إشي، لكن في الآخر أنت راح تتعلم وتصير الموضوع سهل. بدك تفحص المفتاح فقط، بدك تفحص المفتاح وتشوف النقاط اللي بتوصل، زي ما أنت ارسم الرسم قدامك ووصل زيها، يعني بدك تشوف النقاط اللي واصلة في بعض فقط. وزي ما حكينا انت وصل توصيلة في البداية، وبعدين بتشوف الاتجاه الثاني انه واصل صح او بده في شيء بدك تنقله. اذا احنا لقينا الفاز اللي دائما بشكل متواصل واصل مع النقطة الثانية على الاتجاهين. ما بعرف انتم سامعين صوت الساعة او انا عندي الساعة لما احطها على بعض بتعطيني 3/10 تقريبا، فما بيهمني انا القياس، بقدر على ساعد على لمبة السرية افحص، يعني ما عندي مشكلة. الان اعطاني توصيل هون بين النقطة هاي وبين النقطة هاي، ولو نقلناها على الاتجاه الثاني بضل معطيني نفس التوصيل، والاهم انه مش واصل مع اي خط اخر. اذا هذا بيجي عليه تقويم ومكثف. ليش تقويم مكثف؟ لانه احنا في كل الاتجاهات وفي اي توصيله لازم بالواحد فاز لازم مكثف يتوصل مع تقويم بشكل دائم. دائما بنوصل المكثف مع تقويم وبنضبه. يعني هون لاحظوا في الرسمه هاي تقويم مع مكثف، هاي تقويم هون مع مكثف. اذا احنا هون بدنا نبدل التشغيل وليس التقويم، بدنا نبدل التشغيل. ما دام هذا الطرف ما بوصل مع اي خط ثاني مع اي نقطة ثانية، مهما حولنا باتجاه يمين او شمال ما بوصل مع اي نقطة ثانية. اذا هذا بدنا احنا نبدل في التشغيل وليس في التقويم، بدنا نبدل في التشغيل. فالتقويم عندنا هنا ثابت، التقويم عندنا هنا ثابت. تمام. طيب احنا هسه عاملين على اتجاه، اي اتجاه ما بهمني. الان خلصنا من خطين اللي هو خط التقويم والمكثف. الان بضل عندنا 3 خطوط، خطين تشغيل وخط تقويم. طبعا خطين التشغيل بده يكون خط تشغيل وتقويم على اساس انهم يصيروا مشترك، وخط التشغيل الثاني بده يصير معاه مكثف وكهرباء. فاحنا الان بدنا نفحص نشوف خطوط الكهرباء. اذا الاسلاك اللي ضايله معنا الان بدها تتوصل مع خطوط الكهرباء، اذا احنا عندنا النقطتين الرئيسيتين لاسلاك الكهرباء اللي هي L2 و L1. L3 خلصنا منها،
انتهينا منها L3. إذا الآن هذا المفتاح صار واحد فاز. الآن هذا المفتاح صار واحد فاز، بطل 3 فاز. الآن خلصنا من فاز اللي هو L3، وصلنا عليه مكثف وتقويم. الآن ظل عندنا L1 L1 و L2. الآن بنشوف L2 مثلا بوجهنا، بنشوف مع مين بوصل. وصل مع اليو. طبعا إذا أنت بدك تكتب أو ترسم أو تحفظ يعني ما عندك مشكلة. يعني مثلا تكتب مثلا L2 وصل مع اليو مثلا نشوف وصل مع حدث مع نقطة ثانية، وصل مع اللي جنبه طبعا لأنه اللي جنبه واصل معه بشكل دائم. إذا إحنا هنا شو بنفهم لما يكون واصل معه بشكل دائم؟ هاي النقطة إنه في إشي بدنا نوصله بشكل ثابت. طبعا إذا احتاجناها، ممكن إحنا ما نحتاجها. طب نشوف إحنا من الجهة الثانية L2 بنثبت عليه، بنشوف بوصل مع حدا ثاني، مع نقطة ثانية، ما وصل. طبعا راح يوصل مع النقطة هاي اللي بعيدة من هون، لأنه ما دام وصل مع هاي وهون في جمبر توصيل. إذا وصل مع النقطة هاي، وصل مع النقطة هاي بشكل دائم. طيب نشوف L1 مع مين وصل؟ وصل مع النقطة هاي اللي هي بنلف بنشوفها اللي هي الفي. إذا L1 وصل مع الفي، وطبعا موصل مع النقطة اللي جنبه بشكل دائم. هاي L1، أنا مثبت هيك على L1، انتوا تفرجوا على الساعة. وصل مع الفي، وطبعا بالتالي وصل مع النقطة اللي جنبه لأنه في بينهم جنبر. إذا L1 نكتب L1 زائد الفي. L1 زائد الفي. طيب خلونا نضب الساعة. الآن فهمنا إنه خط الكهرباء بده يوصل مع النقطة اليو ومع النقطة اللي جنبه، وخط الكهرباء الثاني بده يوصل مع النقطة اللي جنبه ومع النقطة في. طيب الآن بعد ما حددنا الخط الفاز اللي هو قررنا إنه بوصل مع نقطة ثابتة على جهة اليمين، وعلى جهة الشمال بظله موصل بشكل دائم مع نقطة واحدة. حددنا إنه عليه تقويم ومكثف. انتوا احفظوا الخطوات اللي انا بحكيها، يعني عشان انه الموضوع يسهل عليك. ممكن انت رح تشوف فيديو طويل وشرح وكلام كثير وكذا، ممكن انه تتخربط او انه كذا، لكن احفظ النقاط اللي انا بحكي فيها. اللي هو مثلا انت بدك تسجل مثلا الخطوة الاولى، نحدد خط الفاز الذي يتصل مع نقطة بشكل دائم ولا يفصل عنها في الاتجاهين. هاي النقطة حددنا انه هذا الفاز اللي هو L3 متصل مع هاي النقطة اللي من هون مع اليو مع الدبليو بشكل دائم. يعني لو وجهنا على اتجاه اليمين بظل متصل معها، ولو وجهنا على اتجاه الشمال بظل متصل معها. وطبعا ولا يتصل مع غيره، بتضيف عليها ولا يتصل مع نقطة أخرى. هاي ملاحظة. الآن الملاحظة الثانية هسه بنسجلها احنا لما نورجيكم إياها. الآن بقي عندنا زي ما حكينا وزي ما فحصنا وزي ما شفنا ال L2 وال L1. طيب نحدد احنا ال L2 وال L1
مع أي نقاط بتوصل. طبعا ال L2 وال L1 حددناها احنا، وظايل عندنا كمان ال V وال U. احنا حددناها قبل شوي انه L2 مع ال U وال LV وال L1. هاي انا مش حاطط 1. ال L1 مع ال V وال L1 مع ال V. احنا مباشرة بنحط احنا اسلاك الكهرباء، حكينا عنهم اللي هم الاصفر. بنحط اسلاك الكهرباء على ال L1 وعلى ال L2. طبعا هاي الطريقة يعني اسهل لك. بصير اي مفتاح اذا انت بتفهم الطريقة، طبعا بصير اي مفتاح يجيك تفهم المبدأ. يعني اهم شيء انك تفهم المبدأ العمل. زي ما حكيت بيسهل عليك كل اشي. يعني اي مفتاح بيصير سهل عليك انك تفحصه وانك تحدد نقاطه مباشرة، ما دامك فاهم هاي الرسمة. طبعا الكل فاهمها الرسمة هاي، اللي هي توصيل محرك واحد فاز عادي بدون مكثف لحظي وبدون مفتاح طرد. طبعا في توصيلة ثانية مع مفتاح طرد ومع مكثف لحظي. طبعا راح يكون في توصيلات خارجية ثانية ان شاء الله بنبقى نحكي فيها مرة ثانية. ممكن اعطيكم فكرة عنها بسيطة سريعة اخر الفيديو. لكن خلونا نحن نحكي على ما في عندنا لا مفتاح طرد ولا عندنا مكثف لحظي، فقط عندنا مفتاح مع مكثف دائم. طبعا مفتاح الطرد والمكثف الدائم إضافة، نفس التوصيلة بنكتشفها، نفس التوصيلة هاي، وبنضيفهم إضافة عليها بشكل سهل. راح أحكي لكم عنها إن شاء الله. طيب حددنا احنا أسلاك الكهرباء وحددنا السلكين من هون. طبعا سلك الكهرباء اللي هون L2 مثلا في أحد الجهات بوصل مع، حكينا مع ال يو. احنا خلونا نثبت على ال يو مثلا. نشوف مثلا هون زي ما احنا مسجلين L2 مع اليو. ال L2 لازم اوصل مع اليو. خلينا نروح على جهته. او انا الساعة مطفية للأسف، بظني انساها ما وصل. اذا نعكس على الجهة الثانية. هاي ال L2 وصل مع اليو. وطبعا زي ما حكينا ال L1 اللي هي تحت بوصل مع الفي. وكل واحد منهم ال L2 بوصل بشكل دائم مع النقطة اللي جنبه، وال L1 بوصل بشكل دائم مع النقطة اللي جنبه. طيب احنا هسه عاملين على اتجاه، بدنا نشوف ال L2 مع اي نقاط بتوصل مع ال V ومع النقطة اللي جنبها، وكذلك ال L1 بتوصل مع ال V ومع النقطة اللي جنبها. طيب اذا احنا هون شو بدنا نفهم؟ طبعا اذا غيرنا احنا الاتجاه، لاحظوا غيرنا الاتجاه، بنشوف ال L2 هذا كان مع اليو، هون كان مع اليو. ال L2 شو صار مع مين؟ هاي اليو ما وصل معه. وين وصل ال L2؟ مع مطفية الساعة. الله أكبر، بظني أنساها. بقول ليش ما وصلش. طيب بظني أنساها، معلش يعني لا تأخذونا. ال L2 ما وصل مع اليو، وصل مع الفي، وصل مع الفي. إذا إحنا هنا شو بنقول؟ هنا المرحلة الأولى أو الاتجاه الأول، هنا الاتجاه الثاني، هنا ال L2 حكينا صار مع ال V. ال L2 صار مع ال V. هاي ال L2 وصل مع ال V، ما وصل مع اليو. أول كان موصل مع اليو. طيب وال L1 الآن كان مع ال V زي ما احنا شايفين هون، كان مع ال V، الآن صار مع اليو. الآن صار مع اليو. إذا ال L1 صار مع اليو. طيب احنا الآن لما نتطلع هون في الاتجاه الأول
L2 مع اليو، في الاتجاه الثاني صار L2 مع الفي، إذا انتقلت. ونفس الكلام لل L1 كان مع الفي وصار في الاتجاه الثاني مع اليو، إذا انتقلت. إذا مين عندنا اللي بنتقل؟ مين عندنا بالمفتاح اللي بنتقل؟ طبعا الفي واليو هم اللي بتبدلوا مكان بعض مع أسلاك الكهرباء. النقاط اللي بتتبدل مع أسلاك الكهرباء اللي هي اليو والفي بتتبدل مع أسلاك الكهرباء، زي ما احنا هنا شفنا نفس الشيء. إذا هاي النقاط اللي بتتبدل، ما دامها هي النقاط اللي بتتبدل، إذا تلقائيا بدون تفكير، لأنه احنا بدنا نبدل التشغيل، تلقائيا بنحط عليهم تشغيل بدون أي أدنى تفكير، مباشرة بنحط عليهم تشغيل. لو أنا محددهم عندي لون بني، هايهم. إذا اليو والفي تشغيل، اليو والفي تشغيل. ليش تشغيل اليو والفي؟ لأنه اليو والفي هم النقاط اللي بتبدلوا، وأنا بدي أبدل في توصيلتي هاي، بدي أبدل التشغيل، خلي التشغيل يتبدل مكانه ومكان بعض، فتلقائيا بحط عليهم التشغيل. الآن شو بضل عنا؟ بضل عنا المكثف، هاي المكثف اللي هو هاي السلك تبعه مكثف، والتقويم. الآن شو ضل عنا؟ نقاط هون اللي هي النقاط اللي متصلة بشكل دائم مع الكهرباء، مع ال L1 وال L2، اللي هي النقطة هاي، إذا هيك واضح. ضايل عنا بس باقي عنا النقاط اللي متصلة بشكل دائم مع خطوط الكهرباء، اللي هي النقطة هاي واللي هي النقطة هاي، هاي مع ال L1 وهاي مع ال L2 بشكل دائم. واحنا ضايل عنا تقويم ومكثف. الآن ما بتفرق معك، إما بتوصل المكثف مع ال L2 أو بتوصل وبتوصل التقويم مع ال L1 أو العكس، ما بفرق لأنه على التبديل راح يوصل مع الجهتين. الآن خلونا مثلا نوصل هيك ونفحص، نوصل أي واحد. مثلا مع ال L2 هاي بدنا نحط تقويم، مع ال L2 خلونا نحط مثلا تقويم. الآن بديش أنا أشبكه بشكل دائم، الآن هاي التقويم، هاي المكثف مع ال L2، وهاي التقويم مع ال L1. وين راح السلك؟ هيو يا اخوان، توصيلة مش معقدة، سهلة، بس بدها شوية تركيز واحفظ النقاط. هون احنا بنسجل النقطة الثانية وهي المهمة، اللي هم أسلاك التشغيل. أسلاك التشغيل خلينا نقول عند معرفة النقطتين اللتان ينتقلان، خلينا نقول ينتقلان، نضع أو نوصل عليهما أسلاك التشغيل. النقطتين اللي بنتقلن عند تغيير المفتاح، يعني عند تغيير اتجاه المفتاح، هنا عند تغيير اتجاه المفتاح، خلينا نحطه هون عند تغيير اتجاه المفتاح، لازم بنلاقي في نقطتين بتبدلوا. يعني احنا لما نحط على اليمين في نقطتين بتبدلوا مع الكهرباء، ينتقلان مع الكهرباء. يعني بكون طرف منهم واصل مع الكهرباء، مع خط الكهرباء اللي هون، والثاني واصل مع خط الكهرباء الثاني. لما نعكس المفتاح بنتقل خط الكهرباء مع
التشغيل الأولاني والكهرباء الثاني مع التشغيل الثاني، فبتبدلن مع أسلاك الكهرباء. هاي نقطة ضرورية. الآن يبقى عندنا ثلاثة، خلينا نقول يبقى نقطتان متصلات دائما مع أطراف الكهرباء، كل واحدة مع طرف كهرباء منفصل بشكل، يعني موصل بشكل منفصل. يعني النقطتين هذولا بظل عندنا نقطتين اللي موصلات بشكل دائم، يبقى عندنا نقطتان متصلتان دائما مع أطراف الكهرباء، اللي هي النقطة حكينا عنها. هاي بتلاقي في وصلة من جوا بشكل دائم واصلة معها، وهاي من هون وصلة دائمة معها. كل واحدة مع طرف كهرباء، هاي مع الطرف الكهرباء اللي هون، وهذه مع الطرف الكهرباء اللي هون، منفصلات عن بعض. طبعا هذه ما بتوصل مع هاي لأنه بصير تماس. تمام. الآن خلونا نفحص. احنا خلونا نمشي على هاي النقاط. طبعا إذا حدا بده ينقلها أو إشي، يعني هاي الرسمة وحتى هاي الرسمة، إذا حدا بده ينقل الكلام هذا يحاول ياخذ له تصوير شاشة. محدد خط الفاز الذي يتصل مع نقطة معينة بشكل دائم ولا ينفصل عنها في الاتجاهين ولا يتصل مع أي نقاط أخرى. اثنين، عند معرفة النقطتين اللتان ينتقلان اللي حكينا عنهم بنوصل عليهم تشغيل، ينتقلان نوصل عليهما إشغال أسلاك التشغيل مباشرة. لو غيرنا المفتاح يمين أو شمال بكونوا ينتقلن، يغيرن، يوصلن مرة مع الكهرباء اللي هون ومرة مع الكهرباء اللي هون، بنوصل عليهم التشغيل. بضل عندنا نقطتين المتصلات مع خطوط الكهرباء بشكل دائم. هذول النقطتين بنوصل عليهما ما كملت أنا، بنوصل عليهما، نوصل عليهما المكثف والتقويم. بنوصل عليهم المكثف والتقويم، ولا يهم يعني ولا يهم انه مش عارف شو بدي اكتب، ولا يهم انه لو وصلنا التقويم هون او المكثف هون ما بفرق. ما بهم، يعني نفس التوصيل راح نكون، وهسه راح نجربها ان شاء الله. المهم انه امشي على الخطوات هاي وان شاء الله انه كل شيء بيكون معك تمام. والان هاي الساعة او الافوميتر، خلونا نفحص. مثلا احنا هيك المفتاح مطفي، هيك حطينا على اتجاه دورة معين. خلونا نفحص هذول الاسلاك تبعات الفاز الاولاني، ننساهم، عليهم مكثف وتقويم، ننساهم. احنا باعتبار عندنا فاز ونتر. الان هذا خط كهرباء، لازم ياخذ خط الكهرباء على حسب الرسم هون تقويم، على اساس يصير مشترك، وما ياخذ مكثف، تقويم فقط. خط الكهرباء هون تقويم وتشغيل، عفوا تقويم وتشغيل. لازم هذا خط الكهرباء ياخذ تقويم وتشغيل او ياخذ مكثف وتشغيل على حسب الرسمة. الان بنشوف احنا هذا خط الكهرباء مع مين بوصل. وصل الان مع البني اللي هو تشغيل، البني اللي هو تشغيل، ومعاه بشكل دائم مكثف. هذا هو معاه بشكل دائم المكثف اللي هو هذا عليه خط مكثف. إذا خط الكهرباء أخذ تشغيل، خط الكهرباء أخذ تشغيل وأخذ مكثف. هذا خط الكهرباء الأول. تمام. إذا خط الكهرباء الثاني لازم يأخذ الآن يصير مشترك. طبعا هذا ال1 اللي تحت، خط الكهرباء اللي تحت معاه بشكل دائم تقويم، هيو معاه بشكل دائم تقويم، هيو، ومعاه تشغيل. هذا هو اللي هو الخط البني، فمعاه تقويم وتشغيل. إذا هذا خط المشترك، إذا هذا خط المشترك وهذا خط التشغيل مع المكثف. تمام. الآن ننتقل للاتجاه الثاني. هاي طفينا وهي انتقلنا للاتجاه الثاني. الآن المفروض احنا الخط الكهرباء اللي تحت كان عليه المشترك. الآن المفروض الخط هذا اللي فوق اللي هو L2 يصير هو المشترك. الآن إذا شغلنا صحيح بيطلع هذا خط المشترك. إذا نشوف
خط ال L2 انه بيطلع معنا مشترك ولا لا، لازم يوصل عليه تقويم، لا عفوا، لازم نفسه يضل اللي تحت مشترك على طول، لازم نفسه اللي تحت يضل مشترك على طول لانه موصول معاه تقويم. لازم الآن يبدل فقط التشغيل، أسلاك التشغيل فقط، يبدل أسلاك التشغيل. والآن هذا هو اللي تحت، بنشوف مع مين صار الآن مع اليو، هي تشغيل ومعاه هو خط تقويم بشكل دائم، إذا هي مشترك. والآن هذا الخط ال L2 لازم يصير مع التشغيل الثاني ومع طبعا بشكل دائم مكثف، هي التشغيل الثاني ومع المكثف. زي ما حكينا احنا هذا الاتجاه، هي اجى معاه هذا ال V اللي هو L2، هذا هو ال L2 مع، خلينا امشي معكم على الرسم احسن انه بلاش تتخربطوا. ال L2 مع ال V، ال L2 مع ال V اللي هو تشغيل ومعاه مكثف، تمام. ال L1 مع اليو، مع اليو اللي هو خط التشغيل الثاني، هيو اليو ومعاه بشكل دائم التقويم. نعكس عشان نتأكد، نرجع هسه هون ال L2 مع اليو كان مع ال V، الآن لازم يصير مع اليو، ال L2 مع اليو اللي هي هاي، الآن هاي مع اليو وطبعا معاه مكثف بشكل دائم. اللي تحت ال L1 مع ال V، هايو ال V، إذا نقل مع ال V ومعاه تقويم بشكل دائم، إذا مشترك. إذا المشترك بضل ثابت من تحت المشترك بضل ثابت من تحت، لكن اللي بتنقل عندنا فقط التشغيل. هاي هي سهلة ان شاء الله، بس بدها شوية تركيز. وانا اسف انه الفيديو راح يطلع طويل شوية، لكن وجب انه احنا نتكلم في هذا الموضوع ونشرحه بالتفصيل. عندنا هذا مفتاح 3 فاز بغير اتجاهين، هيك بس على السريع المعلومات نعيدها. مفتاح 3 فاز بغير الاتجاهين. عندنا 3 خطوط للكهرباء L1 و L2، هي L1 و L2 L3 وعندنا يو وفي ودبليو اسلاك المحرك. الان بنحدد اول شيء على حسب الخطوات اللي كتبناها، بنحدد خط الفاز الذي يتصل مع نقطة معينة، مع نقطة واحدة معينة بشكل دائم، معاها بوصل معاها بشكل دائم ولا ينفصل عنها بالاتجاهين. يعني وصلنا على جهة اليمين او وصلنا على جهة الشمال، في فاز بوصل مع نقطة معينة من اسلاك الموتور اللي هي يو وفي ودبليو، بوصل معها واحدة فيهن بشكل دائم على اي اتجاه احنا وصلناه، بظل موصل معاها. هذا مباشرة بنحط عليه تقويم ومكثف، تقويم ومكثف، تقويم ومكثف، وبننتهي منه. الان بضل عندنا زي فازونتر او الفازين الباقيات بضل هن كأنهن فازونتر. الان نيجي للخطوة الثانية، عند معرفة النقطتين اللتان ينتقلان نوصل عليهما اسلاك التشغيل، اسلاك التشغيل عند تغيير اتجاه المفتاح مع الكهرباء. يعني لو غيرناها بنتقلن. الآن بنفحص بين أسلاك الكهرباء اللي هي L1 و L2، أي نقطتين بتبدلن لما نغير المفتاح احنا بنتقلن. يعني المفروض الكهرباء توصل مرة مع النقطة المقابلها، لما أغير المفتاح يبطل يوصل معاها، يفصل عنها ويوصل مع النقطة اللي بعيدة عنه. وكذلك هذا الأمر بالنسبة للخط الثاني، خط الكهرباء لازم يكون مرة يوصل مع النقطة هاي ومرة يوصل مع النقطة هاي لما نغير المفتاح، تمام. النقطتين هذول اللي بتبدلن اللي بتغيرن بيجي عليهم بدون تفكير، بيجي عليهم أطراف التشغيل، أطراف التشغيل. بيبقى عندنا النقطتين الموصلات بشكل دائم مع الكهرباء عن طريق الوصلة الداخلية الجوا، بنوصل عليهم المكثف والتقويم. هو بضل عندنا المكثف والتقويم فقط. طبعا ما بفرق لو حطينا المكثف هون مع الكهرباء هاي او حطيناه تحت، ما بفرق، نفس الشيء، ما بفرق، وبتقدروا تجربوها. الان بدي انا اوصله على المحرك بهذا الترتيب واشوف انه بيشتغل معاي او لا. خلوني اوصله على السريع وارجع لكم. طبعا ننتقل، انا وصلت المفتاح مع المحرك، هي عجانة، عجانة صغيرة يعني محركها صغير مش كبير.
طبعا عندي هاي أطراف المحرك، اثنين أزرق واثنين بني. البني تقويم والأزرق تشغيل. هاي الأزرق وصلته على البني على أسلاكي أنا، البنيات على المفتاح اللي هو تشغيل، والتقويم تبع المحرك وصلته على الأطراف السكنية اللي هي تقويم أنا حاططها. وهي الأسلاك السود عليهم المكثف. والآن راح نشغل. طبعا أنا راح أبدأ أشغل على السرية، لكن بس خلوني أنا أثبت التصوير على أساس إني أعرف أشغل بإيدي. والآن بدنا نشغل زي ما حكينا على السرية. نشغل مثلا باتجاه الأول. لاحظوا أنتوا الدورة هون بتدور لجهة اليمين. الآن نفصل، خليها توقف. انتوا انتبهوا على هاي. الآن دارت لعندي باتجاهي لما انعكسنا. نفصل، يعني بتدور لجهة اليمين للجهة البعيدة عني لهناك. ولما أعكس خليه يوقف. لما أعكس بتدور للجهة اللي عندي. الآن خلوني أحط على الكهرباء مباشرة. لاحظوا دارت للجهة اللي بعيدة عني. الآن بفصل. والآن دار بالاتجاه لعندي. طبعا لازم وفي جميع الأحوال إنه يكون الأمبير متساوي طبعا على الجهتين. لازم يكون على اليمين أو على الشمال. وهيك الحمد لله رب العالمين. خلينا نطفيها. وهيك الحمد لله رب العالمين قدرنا إنه إحنا نوصل مفتاح بكل سهولة ويسر. وإن شاء الله إنكم تستفيدوا من هاي المعلومات. والموضوع سهل، أخذ منا وقت شوية طويل، لكن الموضوع سهل جدا. وإن شاء الله أنا بحاول أني أصور فيديو إضافة مفتاح الطرد بس، لكن أنا ما عنديش محرك الآن بمفتاح طرد معاه. هو المبدأ سهل، يعني راح يكون نفس التوصيلة هاي، لكن راح يتوصل سلك التقويم مع مفتاح الطرد برا عن المفتاح، او اذا في نقطة له نحطها فيه التوصيل. لكن فقط بس مفتاح المكثف اللحظي يتوصل مع الدائرة عن طريق مفتاح الطرد فقط، يعني اضافة راح نضيفهم على هاي التوصيل، ولا هي نفس التوصيلة راح تكون، ما راح تفرق. وهاي هي. واسف على الاطالة، وان شاء الله انكم تستفيدوا من الفيديو هذا والشرح. ولا تنسوا زي ما بوصيكم دائما وبوصي نفسي صلواتكم الخمسة، والإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والإكثار من الاستغفار، والإكثار من الصلاة على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.